السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. غادي نبداو العروض ديال الشعبان اللي جاب بيم. كاينه هاد الاله ديال بانيني، سمحوا لي ما كملاتش في التصوير، انا صورتها ولكن ما عادش فين مشى الفيديو. فيها 2000 واط، دايرة 4400 اللي هي 220 درهم، وزوينه بزاف، انا كنصحكم بها. كاين هاد البواطات فيهم 3، كاين بزاف دايرين 20 درهم اللي هي 400. كاين بزاف البواطات، انتم عارفين دابا راه كيجيبوا البواطات بزاف. حليتها باش نعرف واش فيها 3 ولا فيها سميتو ولا فيها 4. ساعة هادي فيها 3. كاين بزاف العروض زوينة اليوم اللي غتشوفوا معايا. العروض اللي كنحتاجو، نتوما عارفين هاد الوقت راه كيجيبوا ديال داكشي اللي خاص الرمضان. كاين هاد المنظمات، هادو راه على شكل قراعي كبار، غادي نحلهم معكم تشوفوهم. عندهم الغطاء ديال البامبو والدجاج. اللي عجبني فيهم انهم كبار بزاف، يصلحوا القطنيات لاي حاجة، المهم كبار. انا غادي نوريهم لكم. الثمن ديالهم 100 درهم اللي هي 2000 ريال. زوينين هاد الحقيقة، هاد الموديلات جايبين منهم بزاف الاشكال، غادي تشوفوهم معايا وزوينين بزاف في الحقيقة. قول لي كلشي زوين، كلشي زوين. خاص غير رزق الله يجيب لينا وليكم رزيق يا ربي امين. كاين هاد البواطه وهاد اللي معاها قرعه ديال الاطفال، فيها الغوز والشيبي، كديروا فيها الماء، والبواطه ديروا فيها شي حاجة. دايرة 30 درهم اللي هي 600 ريال. كاين هاد التبصيل، هذا راه كبير البنات، بغيت غير نوريه لكم، ماشي صغير راه كبير. الثمن ديالو 30 درهم. هادو راه كانوا جابوهم المجموعات وكنت خديت منهم وشاركتهم معاكم. كاين هاد الفيطات حتى هما فايت جايبينهم 3، فيهم هاد اللوان وفيهم البيض وال marron والكريمي، دايرين 50 درهم اللي هي 1000 ريال. كاين هاد البراد ديال inox، غادي تشوفوه معايا، زوين ثقيل في الهزان، كتحسي به ال inox ديالو زوين. وبحال ديما البنات اللي فايت شارين هادشي، حيت ماشي اول مرة كيجي، يشاركوا معنا. كيف ما كتشوفوا ما كبرش بزاف ولكن زوين. دايرين super inox اللي كاتبين هنا 5 النجمات، ما مكتوباش فيه 18 ولكن كيبان زوين. هذيك النونه ديالو اللي كيديروا ليه الفوق راه في البراد لداخل. كاين هاد البلاطوات صغيورين، هادو ديال 2 كيسان، واخا كيبانوا لكم بحال هكا 10 دراهم اللي هي 200 ريال. وكاين هاد الموديل اللي شفتو ديال التوابل وديال هذا، وكاين الاخر اللي مرسومه فيه اللي فيه ال glace اللي شفتو معايا. نوريكم شنو فيهم. هذا فيه العصير، وهذا فيه ال glace، وفيه كاب كيك اللي تحت منه فيه الكاب كيك. كاين 2 موديلات في الطباصل كلهم. كاين هاد القريعات اللي قلت لكم راه كاين بزاف ديال قراعي الغطيان البامبو، زوينين، دايرين 12 درهم، فيهم المعلقة ديالهم، qualité ديالهم زوينة بزاف. انا راه باغياهم ومازال ما خديتهم، ما عندي، وكيجيك صعيب غير تبدلي وصافي. كاين هاد البواطه ديال الزاج بالغطا ديالها دايرة 15 درهم اللي هي 300. كاين هادو انا غادي نشاركهم معكم تشوفوهم محلولين من الاحسن. هادو المنظمات ديال العطريه، غنحلهم باش تشوفوهم من الاحسن، تشوفوهم محلولين، qualité ديالهم زوينة. اللي بخاصة هاد الموديل. حنا البنات كنديروا هاد الفيديوهات ماشي باش تشريو، حتى العيالات اللي ما تيخرجوش وكيبغيو يشوفوا شنو كاين. من دارهم ويعرفوا اللي خاصها شي حاجة تشريها واللي ما خصهاش بحال دايما. شوفوا على qualité البنات، زوينة زوينة بزاف خدمتهم. شوفوا كي دايرين زوينين في الحقيقة زوينين. الثمن ديالهم 200 درهم اللي هي 4000 ريال، فيهم 8 بالفراقه ديالهم بالمنظمه فين كيتحطوا. كاينه هاد الطنجره ديال الزاج ما كبيراش بزاف، هادي راه غير صغيرة، راه مخشيه في البواطه هي والزليفات ديالها اللي غتشوفوهم معايا. شوفوا الزليفات قداش صغيورين، واخا فليدي انا غنقرب لكم، شوفوا قداش فليدي غير صغيورين. كنوريكم القياس بصبعي باش تشوفوا قداش، كنظن 2 سنتيم اللي فيهم تما ولا 3 كاع الا كانوا كبار بزاف. الشكل ديالهم زوين، الموديل ديالهم cute زوين، بحال دابا جوج الناس ولا مع موليد ولا بنيته راه كافي. الثمن ديالهم 150 درهم اللي هي 3000 ريال. كاين هاد المنظمات بالبلاطو ديالهم حتى هما، راه هادشي راه ديال الزاج والغطاء ديال البامبو كما كتشوفوا معايا. الثمن ديالهم 120 درهم اللي هي 2400. كاين هاد المقراج، نقولوا المقراج لانه الدور ديالو كيسخن الماء ديال الضو، 2200 واط، 2200 واط. زوين يعني كيسخن مزيان. ديال الزاج، القاع ديالو ديال ال inox، كبير في الحقيقة. الثمن ديالو 150 درهم اللي هي 3000 ريال. وكاين هاد الكاس ديال العصير ولا الماء ولا اي حاجة، فيه اترو 800. غتشوفوه معايا غنجبدوه، ديال الماء ديال العصير ديال اللبن ديال اي حاجة ممكن نديروها فيها. الثمن ديالو غتشوفوه معايا 40 درهم اللي هي 800 ريال. ايوا بغيت نقول لكم ما تنسونيش البنات من ال like ديالكم، واللي عجبتها القناة تشارك معنا، وشكرا بزاف. كاين هاد القرعة، هادي زوينة هاد القرعة وتهزات بزاف، دايرة 20 درهم، كبيرة كنظن فيها لترو، كنظن ايترو. هنايا بغيت نشارك معكم الحوايج اللي كاينين في بيم. غندير لكم دويره باش اللي خاصها شي حاجة وشافتها تعرفها راها كاينه. كاين هاد سميتو ال plaque ديال الضو دوتشمان inox، كله inox، داير 2200 درهم اللي هي 4400. شوفوا معايا كاين سميتو هاد الوراقه ديال المخرقه، الاله ديال المخرقه دايرة 130 درهم. اللي باغاها ومحتاجة ليها راه باقي وقتها وكاينين موجودين. شاركت معكم باش تعرفوا اشنو كاين، اشنو باقي في، شنو كاين في بيم. كاين هاد les moules ديال الكيك، جوج الاشكال اللي جايبين بيم. شوفوا معايا كل شيء كاين، كل شيء باقي. هادي غتسالوا علاش درت لكم تشوفوا اشنو كاين. اللي بغات شي حاجة وبانت ليها غتعرف هادشي راه باقي كاين في بيم. انا رجعت les moules ديال الكيك عجبوني، دايرين 80 درهم اللي هي 1600. كيف ما كتشوفوا نزيدو مازال شوية. كاين هاد الفراقات حتى هما ديال البامبو. باقا ال cafetière، العصاره القهوة ها هما كما كتشوفوا دايرة 5000 ريال. باقا الطنجره ديال الزاج 130 درهم. باقا ال air fryer، la vapeur ديال اللي كتصلح الحوايج واقفين. كاين الطحان ديال الاقامة والعطريه، وحتى لهنا وها البواطات كتشوفوهم معايا. وحتى لهنا ونقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وعواشر مباركة.